Fait des recherches البارح في sur internet، كيما parce que حمزة زكار حكى لنا على les Turcs et tout، درت célébrité algérienne turque وخرجت لي la photo تاع عتيقه طوبال، donc même le nom طوبال il fait partie des noms turcs، voilà، c'est ça. راك دير عليا la recherche. صار عليك عتيقه. C'est grave يا بن عمي. جبت لك كاع التوارخ. يا اخي خلينا ندم. Donc نشوفوها exactement، وكاين ثاني فريدة صابونجي وكاين فتيحه بربر ثاني. هاي لك عتيقه، هاي لك. عتيقه كيفه؟ انت وما على بالك؟ انا وما على باليش انا. إيه، بصح عاودي شوفي الشجرة تاعك العائلية وين راهي تروح. C'est des Turcs، arrière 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 grand-père، c'est des Turcs normalement. Oui. مانيش عارفه. Voilà، حكاو لك عتيقه déjà بلي le nom طوبال fait partie des noms. Non، كاين بزاف les طوبال، ماشي غير تما. كيما انا l'origine تاعي c'est دلسيه، انايا l'origine تاعي دلسيه، mais كاين بزاف، كاين المديه، كاين بليده. هذه في الجزائر. في الجزائر. بصح الاصول على حسب الشوفه. الاصول je crois peut-être في الاصول، pourquoi pas. Algérois كيما فريدة صابونجي نعرفوها، c'est une Algéroise pure. المرحومة ثاني فتيحه بربر وعتيقه طوبال بنت القصبة وكاع على بالنا، donc. Tout ce qui termine DJI، خزناجي، غمارجي. دراجي، لا لا شيخ. باستوبجي، tout ce que هادوما c'est des familles، voilà، صنهاجي، tous. Oui، les صنهاجي، oui. Qui descendent de descendance turque en Algérie، هذه معروفة على كل حال.